L'équipe nationale. واحد كيما بالماضي حبوه هو ثاني اتهموه بتبديد اموال عموميه على ال salaire تاعو. شت تشويه الصورة تاعو parce que بداو له بالحشيش، ومن بعد ما يقعدش هنا، ومن بعد سرق دراهم تاع la location تاع l'appartement، دخل ال but تاع عنتر يحيى 2 mètres، dépassa 2 mètres la ligne. Oui. علاش l'arbitre ما accordاش ال but؟ Parce que il a pas touché son argent dans la mi-temps اللي تريقلات الحالة وربحنا 4. هذه الشعب لازم يعرفها. Oui. فهمتني؟ Donc من بعد يجيو هذوك اللي كانوا يخدموا les matchs و les arbitres يتكلمونا اليوم على الفساد. انا شوف، انا نقول لك الفيدرالية هذه سوف تتحمل مسؤولية تاريخية في اقصاء اتحاد العاصمه. نقول لك علاش. نتايا كيفاش جاتك l'idée؟ ما حبوش يلعبوا des maillots اخرين، كيفاش جاتك l'idée تروح تشري لهم les maillots، تخيط لهم les maillots وتلبسهم؟ كيفاش république bananière ما يقبلوش يلبسوا هذوك les maillots، انت المغرب يقبلوا يلبسوا لك les maillots هذوك؟ Ça va pas, non? شكرا على المشاهدة والدعم ديالكم والاعجاب بالفيديو بالضغط على زر like والاشتراك في القناة وتفعيل الجرس. Équipe nationale. واحد كيما بالماضي حبوه هو ثاني اتهموه بتبديد اموال عموميه على ال salaire تاعو. شت تشويه الصورة تاعو parce que بداو له بالحشيش، ومن بعد ما يقعدش هنا، ومن بعد سرق دراهم تاع la location تاع l'appartement، دخل ال but تاع عنتر يحيى 2 mètres، dépassa 2 mètres la ligne. Oui. علاش l'arbitre ما accordاش ال but؟ Parce que il a pas touché son argent dans la mi-temps اللي تريقلات الحالة وربحنا 4. هذه الشعب لازم يعرفها. Oui. فهمتني؟ Donc من بعد يجيو هذوك اللي كانوا يخدموا les matchs و les arbitres يتكلمونا اليوم على الفساد، parce que y a pas de corrompu sans corrupteur. Oui. فهمتني؟ ها وليك فيما يخص هذه القضيه، لكن باش نوسخوا الناس، انا même روراوه حرام عليا نقول بليك متهم، même وليد صادي، même الاخرين، انا ما نهضرش، انا صحفي محترم، انا ما نسيتيش les noms tant que la justice n'a pas rendu le verdict définitif تاع la Cour suprême، ما يعتبروش متهمين. كاين بعض الزملاء سامحهم الله ils ont utilisé الخبث باش انت parce que ما تحبهمش تروح تسيتيهم في la page تاعك في الفيسبوك. باش يحبوا يوسخوا الناس، هذا يحبوا يوسخوا الناس. كي يجيهم امر ونعطيك معلومه، كاين الناس. كاين des personnes qui ont été accusées déposaient plainte بهذا الصحفي اللي يخدم في l'ENTV، c'est un raté، ما نسيتيش ال nom تاعو احتراما للعائلة تاعو. والله غير عيب انت تروح تسيتيهم ب الاسم واللقب، شغل راك تقول لهم يا الشعب هذو سراقين، حرام عليكم. كاين des gens accusés في هذو والله العظيم ما يعرفوا يديروا الشر، يديروا غير الخير. Enfin شوف، حنا عندنا ثقة في العداله، خلي العدالة تثبت الادانه ولا البراءه، ومن بعد نزيدوا نهضروا. بصح la sale guerre هذه ما تحبش اخويا هشام، بدات 4 mois avant la Coupe d'Afrique. شكون ما على بالوش بالليك كانوا يخطوا باش يتحاوز بالماضي؟ والله قسما عظما غير في la feuille de route تاعهم يدي la Coupe d'Afrique يتحاوز. Donc c'était prévisible، كسروا الفريق الوطني en attaquant. حنا ثاني كنا قادرين ناتاكيو بيتكوفيتش باش ننتقموا، بصح حنايا نحبوا l'équipe nationale وبيتكوفيتش، contrairement ليهم هما، حنا on va le soutenir parce que لازم. واش يقول لك على بيتكوفيتش؟ يقول لك خلوه يخدم، حنا صغار رانا شادينه، حنا اللي رانا ندوه يحوس ونلبسوه في البرنوس. شكون اللي ما راهوش يخليه يخدم، انت ولا حنا؟ يا ودي حنا رانا نقول لكم خلوه يخدم، تدخلوا له في القائمه، نحي اللاعبين الفلاني انتقام، ادوه يحوس، ادوه للتدريبات، ادوه ياكل الزفيطي، وتقول لي خليه يخدم. انت ما راكش مخليه يخدم ماشي انا. قولها لروحك، خلي بيتكوفيتش يخدم. شوف اخويا هشام، البارح on a fêté le 72 anniversaire تاع l'indépendance de l'Algérie. على بالك الله يرحم الشهداء، على بالك باش رانا نهضروا هكذا، رانا نعيشوا في حريه. ماتوا اكثر من 2 مليون شهيد هكذا. اليوم les Algériens لازم يحبوا بلادهم. لازم les Algériens كي يحبوا بلادهم يحبوا l'équipe nationale تاعهم. كي تحب l'équipe nationale تاعك، on s'en fout des personnes، يحكمها هشام ولا الشنوا ولا معزوزي ولا X ولا Y ولا وليد صادي. حنا ce qui nous intéresse، c'est l'équipe nationale، c'est le drapeau. حنا l'essentiel نشوفوا l'équipe nationale تربح sur le terrain. حنا ال problème تاع les dirigeants تاعنا، اللي ما يحكمش بلاصه يكريتيكي اللي راهو في بلاصة هذيك. وماشي غير انا نعرف des présidents يخدم تحت الكواليس باش يريب. إيه، انا نعرف des présidents de club كي يكونوا برا يديروا des coulisses باش l'équipe تخسر، باش يعاود يولي l'équipe تاعو. تسمى انت كي تكون برا ماشي مليحة JSK ولا مولوديا ولا CRB، mais كي تكون داخل غتولي vive JSK. Ah oui، تسمى حلال عليك حرام على الاخرين. C'est pas comme ça qu'on gère l'équipe nationale. واحد كيما بالماضي حبوه، هو ثاني اتهموه بتبديد اموال عموميه على ال salaire تاعو. شت تشويه الصورة تاعو، parce que بداو له بالحشيش، ومن بعد ما يقعدش هنا، ومن بعد سرق دراهم تاع la location تاع l'appartement، ومن بعد قبل كاس افريقيا. إيه، قبل كاس. قبل. قبل كاس افريقيا. وكان واحد ويقول لك النقطة حنا كان رانا واحد نشوشوا. هشام، كاين واحد النقطة aussi لازم نتكلموا فيها، انه قبل كي كنا نقول لهم يا ناس يهديكم ربي، خليو الناخب يخدم، خليو l'équipe nationale، ما حبسوش. ودرك رجعوا النقطه، لازمنا نتوحدوا. ولا ما توحدناش قبل ولا ما حكمتوش، ما تكلمتوش قبل انه نديروا الوحدة ونحميوا الفريق الوطني. درك ولا الفريق الوطني عزيز، ولا بيتكوفيتش مليح، ولا لازم نحطوا يدينا في يدين بعضها. اتحادية فاشلة بكل ما تبدا القضية وكذا، رانا في juillet. انا شوف، انا نقول لك الفيدرالية هذه سوف تتحمل مسؤولية تاريخية في اقصاء اتحاد العاصمه. نقول لك علاش. نتايا كيفاش جاتك l'idée؟ ما حبوش يلعبوا des maillots اخرين هكذا، puisque نحينا لهم les maillots هذوك تاع الخريطة المزعومة هكذا. كيفاش جاتك l'idée تروح تشري لهم les maillots، تخيط لهم les maillots وتلبسهم؟ كيفاش république bananière ما يقبلوش يلبسوا هذوك les maillots؟ انت المغرب يقبلوا يلبسوا لك les maillots هذوك، ça va pas، non؟ Donc هذيك déjà هذيك contre، elle a travaillé contre l'USMA. هضرنا قلت عليها. l'USMA، قلتها. ودرك كاينه حاجة ما على بالهمش les supporters تاع l'USMA. جدا. اسمع، la sanction. ذاتي جدا. اه، la sanction مازال، parce que la sanction elle est restée ouverte. قال لك خسروا par forfait، mais la sanction elle est ouverte. Bien sûr. Mais quand tu boycottes un match، tu es suspendu 2 ans de toute compétition africaine. Soit la Champions League، soit la CAF. انا donc les promesses هذوك تاع la fédération باللي le 1er juin، كيما قلت لي خويا الشنوا، هذه c'est de la poudre aux yeux، هذه ما كاش منها. بصح رئيس الاتحادية قال لك نجيب حقهم، قال لك نبقى نجري حتى نجيب حقهم، رئيس الاتحاديه. لا لا. يجيب حقه. ما يجيب حق l'USMA، يعطينا la suite تاع les réserves اللي دار في la Coupe d'Afrique contre l'arbitre gabonais هذا. Est-ce qu'il y a une suite؟ Est-ce qu'il y a une suite؟ Est-ce que le rapport écrit ولا la plainte écrite elle a été traitée؟ انا نقول لك باللي ما كاش plainte écrite. ملف ثقيل تاع كوت ديفوار. C'est verbal. كوت ديفوار غير الهضره. ملف ثقيل. C'est verbal، c'est verbal، y a pas un écrit. لو كان دير اعتراض يردوا عليك، دائما ترد الكاف. دائما كي دير، اسمع، كي دير un courrier officiel، tu as ta réponse. Malheureusement ما كاش. ما كانش. ما كانش كاينه اصلا. C'est une، اسمع، هما ما تخرجش عليهم. مدرجات. هما ما تخرجش عليهم l'arbitre يولي مليح، هما ما تخرجش عليهم تكاليفياو. بس درك parce que la feuille de route لازم يتحاوز بالماتش. بس هشام اخويا، شفنا حاجة درك، تحكيم اوروبي خويا، تحكيم اوروبي. بس اللاعب ربي يجيب. لاعب ربي يجيب خطه. يا ودي التحكيم كاع ضدنا، وكنا نسوفري ونربحوا وبالسيف ونربحوا ونتعذبوا ونحي بيت كذا وكنا نربحوا. دوكا ولاو باش نربحوا بالسيف معانا، مع l'arbitre معانا قيسوا. Mais كي تولي اللور اخويا هشام، كي تولي اللور، la qualification تاع 2009، la plupart des arbitres كانوا مخدومين. هذه قليل يقولها لك، يسعى الشجاعه، انا قلتها في وقتها. Oui. Tous les arbitres ont été travaillés entre guillemets. نعطيك l'exemple تاع l'arbitre تاع رواندا، Algérie رواندا في تشاكير. كنا انا la mi-temps لا تشفاو. دخل ال but تاع عنتر يحيى 2 mètres، dépassa 2 mètres la ligne. Oui. علاش l'arbitre ما اكورداش ال but؟ Parce que il a pas touché son argent. Dans la mi-temps اللي تريقلات الحالة وربحنا 4. هذه الشعب لازم يعرفها. Oui. فهمتني؟ Donc من بعد يجيو هذوك اللي كانوا يخدموا les matchs و les arbitres يتكلمونا اليوم على الفساد، يعطيونا دروس في الفساد. هكذا يقول لك هاد الجماعة اللي convoquاو، هاد الجماعة اللي convoquاو فاسدين، حرام عليهم. المتهم بريء حتى تثبت الادانه تاعو. حنا رانا مع الدولة ولا تفتح جميع الملفات. سامحني مصطفى، نقدر نسالوا برك خويا هشام. حنا دركا كي نتكلموا قلنا حاسب زطشي، حاسب زفزاف، حاسب عمار، بصح حاسب روراوه اللي حكمها 14 سنة في اكبر عصابة في الجزائر اللي دخلت الحبس. شوف حنا سامحني يكون نزيه ولثلاث رؤساء اتحادية تحسبهم حاكمين 6 سنوات، الاخر حاكم 14 سنة وثلاثة حاكمين 6 سنين. هادم سرقوا، راك فاهم؟ ومازال ما عرفناش كان سرقوا خويا. هذه النقطه كي تهضر لهم غير على الموضوع هذا يجي يقول لك راه خلا شحال دا، ما تقوليش خلا، مادام خلا هادو دا اكثر منهم. انا حاسب كيفاش راه كان يبيع التيكيات ولا ملياردير خروط. يا خويا حلاش الله يرحمه كان يبيع التيكيات. كيفاش انت دخل رئيس اتحادية كان يبيع تيكيات، دخل رئيس اتحادية فقير، راك فاهم كيفاه؟ والاتحاديه ما تخلصكش لانه كما نقولوا متطوع، خرج شي archi milliardaire. من اين لك هذا؟ سؤال بريء. ما تجيش تقول لي خلا. ايه انا ثاني كنا نجي ندي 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 ونخلي، شنو شحال ديت انا؟ ما تتهفني بخلا خلا ومن بعد كي خلا شحال دا، حاسبني شحال دا. انا ما نحوش شحال خلا شحال دا. السيد ولا archi milliardaire، وكي تهضر لهم على هادو يجوا يسبوك، يجوا شوف غير شوف اهضر على زفزاف، قلت لك زفزاف، اهضر على صادي ينضروا شوية. عندك غير توصل للروره وتنوض واحد الحمله، يخرج على وراوه بالتليفون يسبهم كامل كيما راهم، عطوا لهم الحس، اخرجوا ردوا عليهم، اخرجوا كذا. يا اخي العزيز، اذا انت صافي ادخل للتحقيق وبين باللي انت صافي، تخرج التحقيق يقول لك انت صافي، خلاص نتهناو كاع. هذا دار يدخل يخلص، علاه راك خايف من التحقيق؟ انا هذه هي النقطه، علاه 2017 2022 علاش راكم خايفين من التحقيق؟ هذا يسمى خوف من التحقيق، لان فيه ان كاينه حاجة ان. شوف باش نكونوا منصفين، حنايا ما عندناش ال droit نتهموا، mais ما عندنا des informations، ماشي حنا la police، ماشي حنا la justice. Mais كاينه une constante كي تفتح un dossier de corruption، سوء تسيير في الفيدراليه، n'importe quelle justice au monde ما تقبلش la limitation تاع l'enquête. L'enquête elle doit être élargie. نتايا شوف وقتاش ناض الشعب، ناض الشعب باش ي dénoncer الفساد اللي كان في عهد الله يرحمه على كل حال عبد العزيز بوتفليقه. هكذا كاين فساد كحل هكذا. D'ailleurs كاين des généraux في الحبس، كاين des ministres في الحبس، كاين des walis في الحبس، كاين des directeurs في الحبس، هكذا des chefs دايرة toutes les fonctions تاع الدوله.